السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ان شاء الله غادي نقدم واحد البسبوسه اللي كتجي رطبه وطريه بمذاق الحامض. عندنا في المقادير 2 خمارات ديال الحلوه، واحد ساشي د لافاني، 3 البيضات مبشور حامضه، شويه ديال الملحه، كاس بقاس العنبه ديال الحليب، كاس ديال السكر حبيبات، كاس معمرش ديال زيت المائده، واحد الكاس ديال الفورس او الدقيق الممتاز، 2 كيسان قيس العنبه ديال سميده رقيقه، وواحد ياغورت طبيعي. في اناء كنعملوا 3 ديال البيضات، كنضيفوا ديك شويه ديال الملحه، واحد الكيس ديال لافاني، وكاس ديال سكر حبيبات، وكنضيفوا الياغورت ثم زيت المائده. كنحركوا مزيان هاد العناصر حتى كينسجموا، ثم كنضيفوا باقي العناصر. كنتبعوا هاد المراحل باش كتجينا البسبوسه ديالنا طالعه وكتجي طريه بزاف. قلنا كنخلطوا مزيان، ثم كنضيفوا الكاس الاول ديال السميده رقيقه و2 خمارات. عندنا المبشور ديال الحامض راه نسيتو طفناه. غنضيفوا الكاس ديال السميده رقيقه و2 ديال الخمارات. كنخلط 2 ديال الخمارات، كنخلط مزيان، ثم كنضيف الكاس ديال الحليب، وعاد كنضيف الكاس الاخر ديال السميده رقيقه، ثم الكاس ديال الطحين. وها البسبوسه وجدات. كنضيف الحليب كما قلت، كنخلط حتى كينسجموا، ثم كنضيف الكاس الثاني ديال السميده رقيقه وكنخلط، ثم كنضيف الطحين، هذا الكاس ديال الطحين من النوع الجيد في اخر مرحله. كنصب البسبوسه ديالي او الخليط ديالي في مول مدهون بالزيت ومرشوش بالسميده رقيقه، وكندخلو الفرن. ها وجدتو فاش خلط كلشي ينسجم. كنديرو دابا في المول وكندخلو الفرن. ممكن لكم تجربوها، راه كتجي ناجحه من اول تجربه. كنشكركم على التعليقات ديالكم، كنشكركم على المتابعه ديالكم. هي البسبوسه ديالنا باش وجدت. انا عملت واحد القطر او السيرو بكاس ديال سكر حبيبات في 2 كيسان ديال الماء وشويه نصف حامضه معصوره، وعملته على النار حتى طاب. مخصوص يجي معقود بحال العسل، غير جاري. كنسقي به هو بارد، كنسقي به البسبوسه ديالي. زوقتها بهذه الطريقه بجوز الهند، مبشور جوز الهند هو اللي عندي. كيمكن لكم تزينوها باللي عجبكم. انا عملت هذه الطريقه. كتجي رطبه عاليه وكتجي طريه بزاف، كتجي لذيذه بالمذاق ديال الحامض ديالها وكتكون ناجحه. ها هي كيفاش كتجي من الداخل ديالها ومن البرا ديالها، كيفاش كتجي. كتجي رائعه خفيفه وكتوجد بسرعه في اخر لحظه. غير خصنا نتبعوا المراحل اللي عملت باش تجينا ناجحه. نتمنى تزيدوا تدعموني بالاشتراك وباللايك.